باسم الآب والابن والروح القدس الإله الواحد آمين. تقدم مدارس أحد ماري مرقس الطفلة المميزة مريم رأفت في مديح امدح في البتول بصوتها الجميل الرائع. يلا بينا نسمع مريم رأفت. يلا يا مريم قولي لنا امدح في البتول. امدح في البتول واصرخ عنها واقول ادي اصل الاصول يا جوهر مكنون بيك يا نعمتنا وخلاص جنسنا بلغنا بيك المنى ونحن بك فرحون تلذذ الابن بثبات من فخر البنات صلب عنا وما عند الإقرانيون ثمرات العيون يا ابن سريون أعدائي يقولون إني بحبك مفتوح سباني حبك يا فخر الرتاب مسراقي عجب من العجاب ولد الفضة بتدوي والصلبان ذهب. الله عليك يا مريم على صوتك الجميل، برافو عليك ان انت قدرتي تحفظ مديح امدح في البتول. انا دلوقتي هجيب لك لعبه حلوه قوي تليق بمريم رأفت. اتفضلي يا مريم، اللعبه دي ليكي عشان انت بنت ممتازه. وكان معكم مريم رأفت من مدارس احد ماري مرقس.